السلام عليكم، ذيس يور بوي بيج رياكشن. رجعنا لكم الاولاد برياكسيون جديده من سيري بسيكو ام المتواصله، فهمتني ولا؟ اللي الاولاد ديزولي، اما راهي قريب توفى، فهمتني ولا؟ يلا غالب محسوب قريب يوفى، والتيترويت الكل فما تيترويت راني مانيش رياكتي عليهم الاولاد، فما تيترويت شريكتي عليهم، انا رياكتيت محسوب على كل شيء، ما خليتش حاجه ما ركتتش عليها. بسيكو ام، بسيكو ام كان يتفرج فيا يشوف في تيترويت هو بيدو مش متذكرهم لي هو، فهمتني ولا؟ اما هذا ما يمنعش اللي فما سيريات اخرين جايين، وفما الخدمه جديده، فما كل شيء موجود الاولاد. بسيكو ام ناركو اسبوار بيردي تو، فهمتني ولا؟ ليتس جو الاولاد، انتم اللي طلبتوها واحنا اللي نفذنا. نشوف شنو هي الاجواء، كليب اوفيسيال نورمالمون، رغم اني مانيش متاكد، اما برا ربي يستر. على السادك خلي انا نخضع البحر، خلي نمشي ونشوف، نعيش حياة جديدة يمكن يعطيوني حقوق. الحياة هوني صعيبة، كل يوم مصيبة اخرتها في صندوق. شبيبة نظيفة تحت التريفة، المخرة هو مخنوق. البلاد والسيستام، الدولة والظروف، على الحرام يلزوك، خلي نهجو نجيبو اللورو. فدينا مصحبنا اللي دورو، تونس كي الماضي اللي دفنتو في قبرو، وصحب كان نزورو. كلهم يغوروا، لا عهد لا ميثاق، تحلم وتبني وتكسر في راسك في بلاد ما فيهاش افاق. تحلم وتبني وتكسر في راسك في بلاد ما فيهاش افاق. برو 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 فاكت الوليد، الكلام اللي يحكي فيه صحيح صاحبي، ديزولي اما هيك الحقيقه. لازمك تصدق، كان ماكش تصدق عارف راك تكذب بينك وبين روحك. راه تو سامبل هوني عكست والسكر تلبب قدامنا، بلاد كل قبر في تراب دفنت احلامنا. تونس حكاية وفات، العبد او عايش مدفون بالحياة، يحبك تطبس وتذيل ديما عايش احلامنا، ذا بلاد كيما الشمعة اللي تفات. توجع كنعيشو في بلاد تعدي وتمثل غيري، عالموجة تستنى كالموت هوني كي نقعد يا ويلي. جي بيردو ما في توا ما يفيد الدم، دولة تشوفك هوني عبد بلا قيمة، لوجي عادي ما في بلاد الهم. اخترت اثنين ايام الوضع عيلزك باش تعدي الحدود، مستقبل مسكر دنياك، حالت قدامي وليت نشوف كان في الموت. نحب نوصل صوتي ما صار هوني، صوتي ما هوش مسموع، شديت اثنين ديما فمش رجوع، من قهر بكينا لنشاحت دموع. تعبنا من كذبهم وكلامهم، يحبوك التبوس ودركع قدامهم. اوكي وري فيك في الحقره الاولاد، للاسف الشديد الاولاد ريت حتى كان انت تحب تكسر السيستم هذاك وتبدا سيستم جديد وتشد خدمه دبرت الفلوس باش تكبر في مشروع اللي تحب تعمله، فهمتني ولا؟ راكش تتحقر برشا بالرسمي، رانا عندنا اش تقولوا لي ليه وتونس يا ولدي، عندنا الحقره وعلى عجله زاده، وخاصه انك صغير وما عندك شكون يدافع عليك. صاحبي شفتوا بذوك ما اللي تراهم في القهاوي وتراهم هكا وديما مفردين ويفدلكوا كل شيء، تلقاهم ديما مع الصغار ديما حقاره. حط قاعده في مخك، الله غالب الاولاد، الله غالب، هذيك بلادنا، لازمنا نصدقوا اللي رانا نعيشوا في بلاد هكاك. الدنيا قدامي صعبة، جي بيغدو ليسبواغ، يا نحرق ونفارع الموت، يا نتجرم ونولي كي اسكوبا. سامحني يومي مي جي با لو شوا، اخترت فنيتي ويوم كون جو غوفيان با. جي غاليغي غاليغي في بلادي، ما لقيتش حقي، ما فماش ايكاليتي، عاشوا بعرقنا وصلوا نوتخ بوفغتي. جهاد الناس على بدل اللي قاعدة تدس، حب نوزع صوتي كم حياتي غادي نقف كانك الموت. حبونا عايشين بهواهم، ظلمونا وحكموا البلاد ملا صوية توجه في القلب دواهم، ندفن معهم الفساد. هوني عكست والسكر تلبب قدامنا، بلاد كل قبر في تراب دفنت احلامنا.
كون نفس حكاية وفات العبد أو عايش مدفون بالحياة يحبك يطبس وذير دي ما عايش أحلمنا ذي بلاد كيما شمالي تفات توجع كان عيشو في بلاد تعدي وتمت خير الغيري مع الموجة تستنى كل موت هوني كي نقعد يا ويلي جي بردو ما في الدوام ما يفيد الدم دولة تشوفك هوني عبد بلا قيمة لوجي عادي ما في بلاد الهم تخسو جي هتتكلم ميمة وكا كونو كملنا الولاد بسيكو ام ناركو اسبار فرديتو الولاد ما نكذبش عليكم مؤثرة عرفت خطر فيها حقيقة فيها واقع الدولة اللي احنا نعيشو فيها تو سامبلومون راي ما فيهاش طموح حتى وكان تحب تحلم ومش بش يخليوك تو سامبلومون من الاخر يعني صاحبي يعني حتى وكان انت تحب يعني ما تحبش تطلع هكاك تحبش تطلع دركي فيش تحب كل اللي بالرسمي تكون بالرسمي كل اللي كل شيء في الحلال يديره بالرسمي من سبع المستحيلات من حرفيا راه مش خليك سرقه الحجره مش سرقه التعفيس مش سرقه العبيد تشمت فيك مش سرقه العبيد ما مش كي تشتيح بيك ماكش سرقه حد هذيك تونس الاولاد وكيما قال لك الدوله تشوف فيك يدي ما تشوفكش كيان ما تشوفكش بشر تشوفك هكاك نومرو كيف ما قال بسيكويا مقبل في تيترويت الاخرين تو سامبلومون الولاد فهمت ما هذا ما يمنعش انا ما نشجعش على الحرقه ما نشجعش على حاجه هذيك نشجع على كان عندك بالرسمي حلمه في مخك فهمتني ولا ما تكبش ما تسلمش فيها كبش فيها قد ما تجم ما تخلي حتى كلام بشر حتى كلام يدي حتى واحد ما تخليه شو خسر مش برشا قالوا لي ليه وسيب عليك وما عندك وين توصل يدي بول عليهم راهو اذا الولاد لقيت برشا عتبات في حياتك عارف راك ماشي في الطريق الصحيح تو سامبلومون وانت قاعد تسعى فهمتني ربي قال لك اسعى وش عليك في الباقي دونك الولاد هاي الرياكسيون تاعي تو سامبلومون من الاخر صح ان شاء الله تكون عجبتكم الرياكسيون ان شاء الله تكون عجبتكم تحاليلنا فهمتني ولا ان شاء الله تكون عجبتكم اجواءنا وخدمتنا الولاد نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن ما تنساوش الابوني تاعكم سبسكرايب دنيتكم اجواءكم كومنتاريتكم مرحبا بكم ما تنساوش الولاد الانستغرام جديد بيكي مطر رياكشن 22 مينوسكول سيري بخوذة ربي مازالت متواصلة الولاد الى اخر نفس لاخر تيتر مادامكم انتم موجودين انا راني موجود الولاد تقابلوا ان شاء الله في اخر وقت ممكن peace and love